مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا كنت من المتابعين الجدد اضغط الآن على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم، وشكرا لكم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الدرس الجديد، وهو ضمن قائمة تطبيق اللغة الفرنسية المستوى المتوسط، الدرس 50. إذا مشاهدينا الكرام، في هذا الدرس سأقدم لكم الفعل يريد في الماضي، في الحاضر، في المستقبل. سأحاول أن أقوم بتصريف الفعل يريد، أي la conjugaison du verbe vouloir au passé composé, au présent et au futur. وسأبدأ بالحاضر، وبعد أن أقوم بتصريف هذا الفعل إلى الأزمنة 3 سأركب جمل باستعمال هذا الفعل. إذن سنبدأ بالحاضر le présent. Je veux أريد، tu veux تريد، il veut يريد، nous voulons نريد، vous voulez تريدون، ils veulent يريدون. إذا أردت أن أقول أريد أقول je veux. إذا أردت أن أقول تريد أقول tu veux. يريد il veut، نريد nous voulons، تريدون vous voulez، يريدون ils veulent. الآن سأمر إلى الأمثلة. مثلا أريد أن أقول أريد الذهاب إلى المكتبة العمومية. أريد الذهاب إلى المكتبة العمومية، سأقول je veux aller à la bibliothèque. je veux aller à la bibliothèque. أريد الذهاب إلى المكتبة العمومية. إذن je veux aller à la bibliothèque، أريد الذهاب إلى المكتبة العمومية. إذن je veux أريد aller الذهاب à la bibliothèque إلى المكتبة العمومية. bibliothèque هي المكتبة العمومية. je veux aller à la bibliothèque. وإذا أردت أن أقول أريد أن أذهب إلى المكتبة مثلا سأقول تريد. إذا أردت أن أقول تريد أن تذهب أو تريد الذهاب tu veux aller à la librairie، أي تريد الذهاب إلى المكتبة أو محل بيع الكتب. bibliothèque أي المكتبة العمومية، وليبرغي أي محل بيع الكتب. إذن tu veux aller قلنا الذهاب، وليبرغي على librairie أي محل بيع الكتب. إذن tu veux aller à la librairie. وإذا أردت أن أقول يريد الذهاب إلى الكشك كيوسك مثلا، il veut aller au kiosque. يريد الذهاب إلى الكشك. إذن كيوسك هو الكشك. إذن il veut aller au kiosque. يمكن أيضا أن نقول نريد الذهاب لنستعير كتابا مثلا. nous voulons emprunter un livre. نريد أن نستعير كتابا أو نقترض كتابا. إذا nous voulons emprunter أي نستعير un livre كتاب. إذا nous voulons emprunter un livre، نريد أن نستعير كتابا. أو يمكن أن نقول
تريدون أن تشتروا كتابا. Vous voulez acheter un livre. Vous voulez acheter un livre. تريدون أن تشتروا كتابا. Vous voulez acheter un livre. تريدون شراء كتاب أو تريدون أن تشتروا كتاب. إذن acheter تشتروا un livre كتاب. Un livre كتابا. إذن vous voulez acheter un livre. تريدون أن تشتروا كتابا. إذن استعملنا الحاضر je veux, tu veux, il veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent. الآن سأمر إلى ils veulent acheter un journal. يريدون أن يشتروا جريدة أو صحيفة. جريدة أو صحيفة. جورنال نقول جريدة أو صحيفة. إذن acheter يشتروا جورنال قلنا جريدة أو صحيفة. جورنال جريدة أو صحيفة. ils veulent acheter un journal. الآن سأمر إلى le futur أي إلى المستقبل. je voudrais سأريد. je voudrais. tu voudras ستريد. il voudra سيريد في المستقبل. il voudra سيريد. nous voudrons سنريد. nous voudrons سنريد. vous voudrez ستريدون. vous voudrez ستريدون. ils voudront سيريدون. إذن je voudrais سأريد. tu voudras ستريد. il voudra سيريد. nous voudrons سنريد. vous voudrez ستريدون. ils voudront سيريدون. إذا أردت أن تقول مثلا سأريد الذهاب إلى أخصائي البصريات ستقول je voudrais aller chez l'opticien. je voudrais aller chez l'opticien. سأريد الذهاب إلى أخصائي البصريات. إذن je voudrais aller chez l'opticien. سأريد الذهاب إلى أخصائي البصريات. إذن aller دائما ذهاب. شي عند. ترجمة شي باللغة العربية هي عند ولكن هنا نقول إلى. l'opticien. l'opticien أخصائي البصريات أي كل ما يخص البصر أو النظر أو العيون. هناك أخصائي الأنف، أخصائي الوجه، أخصائي القلب، وأيضا هناك أخصائي البصريات أي العين. je voudrais aller chez l'opticien. سأريد الذهاب إلى أخصائي البصريات. tu voudras aller au supermarché. tu voudras aller au supermarché. ستريد الذهاب إلى المتجر الكبير. tu voudras aller au supermarché. ستريد الذهاب إلى المتجر الكبير. supermarché أو المتجر الممتاز أو السوق الممتاز. يمكن أن نترجمها بالسوق الممتاز. supermarché وهي السوق الممتاز. إذن tu voudras aller au تعني إلى au supermarché. ستريد الذهاب إلى السوق الممتاز. إذا أردت أن تقول سيريد هو il voudra aller chez le boulanger. il voudra aller chez le boulanger. il voudra سيريد aller الذهاب chez le boulanger إلى الخباز. boulanger الخباز الذي يصنع الخبز، الرغيف أو الخبز. إذن il voudra aller chez le boulanger سيريد الذهاب إلى الخباز.
إذن le boulanger. الخباز le boulanger. الخباز شي إلى aller الذهب. إذن il voudra aller chez le boulanger. إذن هنا نطبق دائما le verbe vouloir au futur أي نركب جمل باستعمال الفعل يريد مصرف إلى المستقبل. Nous voudrons acheter une paire de lunettes. Nous voudrons سنريد acheter أن نشتري une paire de lunettes أي نظارات. نظارات paire de lunettes أي نظارات. زوج النظارات paire والزوج paire زوج النظارات. إذن nous voudrons acheter une paire de lunettes. نريد أو سنريد أن نشتري نظارات. إذا أردنا نقول ستريدون vous voudrez acheter des légumes. Vous voudrez acheter des légumes. ستريدون أن تشتروا الفواكه des fruits والخضار des légumes. سأضيف des fruits et des légumes. إذن vous voudrez acheter des fruits et des légumes. إذن أضفت fruits وليجوم لكي تعرفوا أن الفواكه اسمها fruits والخضر légumes. إذن vous voudrez acheter des fruits et des légumes. أو يمكن أن نقول سيريدون ils voudront acheter des fruits. Ils voudront acheter des fruits. سيريدون أن يشتروا الفواكه. Ils voudront acheter des fruits. سيريدون أن يشتروا الفواكه. Ils voudront acheter des fruits. Acheter. Ils voudront acheter. سيريدون أن يشتروا des fruits الفواكه. إذن بالنسبة لي المستقبل أو الفيتور نقول je voudrais سأريد tu voudras ستريد il voudra سيريد nous voudrons سنريد vous voudrez ستريدون ils voudront سيريدون. الآن سأمر إلى الباسي كومبوزي أي إلى الماضي المركب. في الماضي المركب نقول j'ai voulu. أردت. دائما نحتفظ بvoulu. tu as voulu. أردت. il a voulu. أراد. nous avons voulu. أردنا. vous avez voulu. أردتم. ils ont voulu. أرادوا. j'ai voulu. أردت. j'ai voulu. أردت. إذن دائما يبقى voulu أو الكلمة voulu على حالها لا تتغير. إذن عند تصريف الفعل vouloir إلى الماضي المركب تبقى voulu على حالها فقط يتغير l'auxiliaire avoir. L'auxiliaire avoir. J'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont. إذن سأمر إلى الجمل أو الأمثلة. المثال الأول j'ai voulu aller chez l'opticien pour acheter une paire de lunettes. J'ai voulu aller chez l'opticien pour acheter une paire de lunettes. J'ai voulu أردت aller الذهاب chez
إلى l'opticien أخصائي البصريات pour acheter لشراء une paire de lunettes أي نظارة. J'ai voulu aller chez l'opticien pour acheter une paire de lunettes. إذن chez l'opticien acheter de lunettes. إذن aller الذهاب l'opticien أخصائي البصريات. إذن شي إلى أو عند acheter شراء pour تعني لي acheter شراء. إذن j'ai voulu aller chez l'opticien pour acheter une paire de lunettes. إذن أردت الذهاب إلى أخصائي البصريات لشراء النظارات. إذا أردت أن أقول أردت أنت في الماضي. Tu as voulu aller au supermarché pour acheter des fruits et des légumes. إذن سأقوم بتصحيح أريد سأستعمل tu as voulu. أردت aller الذهاب أو إلى supermarché المتجر الكبير أو السوق الممتاز. super ممتاز marché سوق pour لي acheter شراء des fruits فاكهة et des légumes وخضار وخضارا مثلا. إذن أردت الذهاب إلى المتجر الكبير لشراء فاكهة وخضرا. إذن tu as voulu أردت aller au supermarché pour acheter des fruits et des légumes. légumes الخضر fruits الفواكه. أو يمكن أيضا أن نقول il a voulu aller au supermarché pour acheter des poissons. Il a voulu aller au supermarché pour acheter des poissons. أراد الذهاب إلى السوق سوق الممتاز لشراء الأسماك. إذن il a voulu aller au supermarché pour acheter des poissons. أراد الذهاب إلى السوق الممتاز لشراء الأسماك. إذن supermarché هي السوق الممتاز. supermarché السوق الممتاز pour acheter des poissons. قلنا des fruits الفواكه des légumes الخضر des poissons الأسماك. يمكن أيضا أن نقول كي لا أطيل عليكم nous avons voulu أي أردنا nous avons voulu أردنا aller au supermarché pour acheter des fruits. Au supermarché pour acheter des fruits. Ou des poissons. Vous avez voulu أي أردتم. Vous avez voulu أردتم. Ils ont voulu أرادوا ils ont voulu أرادوا. إذا مشاهدينا الكرام إذا أردت أن أقول je veux manger يمكنكم أن تكتبوا الترجمة باللغة العربية في التعليق. ماذا تعني je veux manger؟ من وصل إلى آخر الدرس فليكتب ماذا تعني je veux manger وما هو الزمن أو le temps الذي صرفنا له vouloir على هو le présent أو le futur أو le passé composé. يمكنكم أن تجيبوا على هذا السؤال je veux manger ويمكنكم أن تضعوا أيضا جمل أخرى كأمثلة
وشكرا لكم مشاهدينا الكرام على تتبعكم لهذا الفيديو، وأشكركم أيضا على تعليقاتكم البناءة والرائعة، وأطلب منكم أن تشاركوا هذا الفيديو مع الجميع. حاولوا أن تشاركوا الفيديو مع الأصدقاء، مع الأحباب، مع الجميع عبر الواتساب، الفيسبوك، تويتر، أو أي مكان يمكن أن تنشروا فيه هذا الفيديو، وهذا لتساعدوا القناة على الانتشار، وأيضا لتساعدوا الآخرين على التعلم. وشكرا لكم، وإلى لقاء آخر في فيديو آخر إن شاء الله. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم لا لونغ فرانسيز. من أراد مشاهدة برنامج تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر فلينزل إلى أسفل الفيديو وليضغط على لا لونغ فرانسيز، وسيجد جميع قوائم تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين. إذا كنت من المتابعين الجدد اضغط الآن على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد، واضغط على جيم، وشكرا لكم.